نعاس وليدي مع راسك، نعاس نعاس. خصوصا داك الفوقاني راه عرفتي شنو داير، راه الدبانه الزرقاء تدخل وتخرج من فمو. ديك الدبانه الخضراء راكم عارفينها فين كتكون، الدبانه الخضراء اللي تكون brillant. يلا مازال فايقه واحد المراة مسكينه شيبانيه، كلشي ناعس بالعيال بالرجال. هذو هما كيطبقوا داك المثل اللي كيقول، او المثل ديال ابو نواس الشاعر اللي كان في كما كيقولوا في الجاهلية، قال لهم يا قوم لا تتكلموا ان الكلام محرم، نوموا ولا تستيقظوا وما فاز الا النوام. هذا هو الشعر النوم السبات اللي طبقوا هاد الناس هذو. فواحد الطليحه ديالو ناعسين بالعيال بالرجال طايبه، واحد دل راسو كاع. مشكلة هذه مشكلة. ونعسوا مع راسكم، نعسوا نعسوا وليدات.